مساء الخير. مساء الانوار، هلا. اوصلك؟ وقت متاخر واخاف لا. عليك. شكرا شكرا. خلنا اوصلك. شكرا عيني. هاي سيارة الجكساره؟ جكسارة؟ ايه. لا شكرا. هسه دقائق ما اطول، وباي مكان تريدين اوصلك. شكرا عيني. اوصلك بالطيارة مالتي الخاصة. طيارة؟ اي، طيارة خاصة مالتي. مالتك؟ عندك إيه. طيارة؟ عندي طياره، اي. رحم الله والديك اخوي، ما اريد. اخوي شنو هسه؟ اخوي شنو؟ تشي حلو، خلنا اوصلك. ايش قلت لك؟ شكرا، ما اريد. جمال حلو هذا جمال، وذول هالكيات، خاف سمعوك كلامي جرحك وانا. لا لا، بالعكس، ماكو شيء. يلا هسه دقائق. ماكو خلنا شيء. نجيب هسه يجي بالخط. اجيبها، اخلي السائق يجيبها هسه، خابره دقيقة يجيبها ويجي دقيقه. كاظم، الستوته، الستوته مالتك. يا ستوته؟ الستوته مالتك رجع عليها محمد ابو شوارب، عابر النص، هو رجع عليها بالله، رجع عص رجع عص سواها علج. الستوته مالتي سحق محمد ابو شوارب. عزل عزوني، ستوتي. بعشعاتي. جكسارة وطيارة بعد، ما بعد مني. انا وياه. روح يا الفقري، روح روح ابو الستوتة. ستوته ابويا، بعشعاتي ابويا، انكسر ظهر ابويا، الصفوة غسلتها.